السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زين. وياكم العراق الغيور. شباب، هذا ال group Modern Combat 5 الظلام الحرب، group الي ارجو الانضمام اليه في طلب اخوة. هذا ال group رابطه اسفل الفيديو بال description. طبعا شباب، لا تنسون الانضمام لل group. اترك طبعا راح نبدي معركة فريق. شباب، لا تنسون الاشتراك في القناة. اترككم مع الفيديو. شباب، لا تحرمونا من ال like والاعجاب والاشتراك في القناة حتى نستمر في القناة، صار لنا واهس وحافز لكي ننشر بالقناة. شباب، هنا طبعا معركة فريق، هتكلم بعض المواضيع مع معركة فريق. شباب، الحاب يجي لفرقتنا، فرقة اسمها العراق الغيور، نفس اسم القناة. تلقى اسم علي بن مزخرف، القائد موجود علامة. دز لي رسالة، انا اضيفك للفرقة. اي مستوى نقبل، اي مستوى اقبل بالنسبة لي، ايا كان من 20، 30، عادي، اهم شي متفاعل بالفرقة. شباب، بالنسبة للفرقة، بالنسبة للعرض، اذا وصلت ل 200 مشترك اسوي giveaway على حساب Clash of Clans و giveaway على حساب Modern Combat 5 ظلام الحرب، حساب بفئة صائد المكافآت، حساب يعني مستوى قليل ولكن قوي. يعني بالنسبة ل pump action مخطط واحد، pump action خامس، مخطط واحد ينفتح هذا الحساب. هاي شباب بالنسبة لل giveaway. بالنسبة على كلام القناة، طبعا اسمي انا، يعني القناة مالتي خاص، يعني مرات ينشرون جماعتي صهيب او احمد او اي واحد. القناة الي اسمي علي، العمر 17 سنة. طبعا شباب، اي سؤال، اي استفسار، اي موضوع لاي حلقة او game او مقطع فيديو جاي، راسلوني وانا اسوي. يعني مثلا اماكن سرية، طلبوا مني هواي كثير من اماكن سرية، ولكن ما اقدر اسوي اماكن سرية. سويت اماكن للقناص، لان اماكن سرية تنحضر بها. يعني هواي اماكن سرية، مثلا هذا الصندوق اللي قباله هسه يصير مكان سري تقدر تطب بيه، ولكن بالحاسبة. شباب، اذا تطورت القناة، يعني تطورت القناة مثلا تطوير يعني بها صار مشتركين هواي بالالف، فاقدر انشر واشتري حاسبة وهاي وارتب، يعني اسويها اكثر من يعني اكثر، يعني حتى Modern بعد اقل النشر عليها. لان هسه انا حاليا اكثر لعبة انشر عليها على Modern قليل، Clash او حرب sniper free مرة مقطع. يعني ال Modern بسبب يعني انا العبها اكثر شيء، لعبتي المفضلة، فلذلك انشر عليها هواي. طبعا هنا لطش الموبايل شباب ورجع اشتغل، هسه قام يشتغل. والله كان لطش، قلت انا اللاصت. المهم شباب، هاي بالنسبة المعلومات اللي عندي. شباب، بالنسبة لأي، يعني قلت لكم أي استفسار، سؤال على اللعبة، طبعا أنا هذا قلوا لي عليه، راسلونا على ال group، دزوا رسالة، أنا ال admin مال ال group. رجاء الانضمام لل group، رجاء شباب. بالنسبة هاي السالفة. بالنسبة السالفة الثانية، هسه اكو جماعة يعني خاف يجون يسألون، يقولون ليش انت لاطش ولازق بالسلاح الاول لصائد المكافآت؟ انا محترف بهذا السلاح، يعني انا قوي بهذا السلاح. غير سلاح مو كلش كتلي، يعني اقتل بيه هواي، فلذلك انا العب اكثر شيء بهذا السلاح. ليش؟ لان هذا السلاح هواي اقتل بيه. يعني انا جربت gameplay بالكوج، مو نفس هذا السلاح، يعني اقتل لي فد 8، 10 غيره. وبالنسبة يعني ال game هذا راح اسولف وياكم لحد نهاية الفيديو، يعني مواضيع على ال game هاي. شباب، هذا كتلني النوبي ابو راس الذيب، كتلني كسر وطاقني pump action الخامسة كتلني. شباب، بالنسبة إذا تفضلون أحط صوت وي ال game أو أحط موسيقى، فأنا ما عندي مانع. اكتبوا لي بالتعاليق صوت وي الصوت أحلى، وين لو وي الموسيقات أحلى، اختاروا يا موسيقى نحط، ما عدا الموسيقات بين حقوق وطبعا نشرك موسيقى. هذا موتني ابو مكشن اسمه طلال. ماك حاط مبكشين والجسم هذا القاذف الصواريخ الخامس، مستوى الخامس، وطق بيه، سلقني سلق. انا ما قصرت يا قاذف القنابل، كله قصفه بيه. شباب، بالنسبة للحظر، موضوع الحظر، موضوع حظر على MC5. الحظر الاسبوعي ثلاث انواع: الحظر الاسبوعي، والحظر الدائمي، والحظر هذا بسبب السلوك. شباب، انا 3 او 4 مرات انحظرت بسبب السلوك، وعندي حساب كنت انشر بيه، حسابي ذاك انحظرت بيه حظر اسبوعي وحظر جوني دور دائمي. الدائمي والاسبوعي نسبة يعني يرجع الحساب 10% او 5%. والله الاسبوعي اسبوعين يخلص. بالنسبة للدائمي مرات يرجع مرات لا. شوف هذا، يلا شوف هذا يرمي على السماء. المهم، بالنسبة للحظر بسبب السلوك، يعني انا جربت حسابي قال لي ما يربط، طلع لي زمن اللعب null وقد مستواي ما يطلع لي يعني الماس بالحساب. فجربت طريقة، وهي ردت اتصل على حساب ما اتصل على الفيس، طبعا حساب هذا رابطه، حساب كان صاحبه وطاني، جربت الحساب اربطه على الفيس ما يربط، فاجيت دست اتصال على الجوجل، ظل يحمل على الجوجل، رجعت اتصلت على الفيس اتصل الحساب، انحظرت بسبب السلوك، رجعت اتصلت، وهكذا 4 او 3 مرات هيجي، وغير الحسابات ذنيش يعني عندي بعد عندي حساب حسابين احضرهن لل giveaway، بس خلنا اوصل 200 مشترك، وصلوني 200 مشترك واسوي giveaway على كلاش وعلى MC5. وكلاش رويال ما العبها، يعني ما انزل عليها لان انا اصلا ما العبها. لهنا وخلص ال game، وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسى الاشتراك في القناة والاعجاب والتعليق. كان معكم العراق الغيور، وشكرا، في امان الله.